معكم ولاء محمد، وأهلا بكم في قناة العالم الخفي. أحد الأشخاص كان عائدا إلى منزله عندما مر بموقع بناء قديم، وسمع صوتا يشبه بكاء طفل قادما من داخل أحد المباني، فقرر الذهاب والتحقق مما إذا كان كل شيء على ما يرام، ولكن ما شاهده جمد الدم في عروقه. ¿Escucha? Es un bebé. ¿Hay alguien? فبينما كان ينظر داخل المبنى، رأى شخصية ظلية مظلمة ترتفع وتسير تجاهه مباشرة، وذلك عندما سمع صوت بكاء الطفل. ذهل الرجل وركض مبتعدا بسرعة، فهل هذا الكيان المظلم يسكن بهذا المبنى ويحاكي صوت الطفل الرضيع لمحاولة جذب ضحايا إليه؟ شاركوني برأيكم في التعليقات. هذا المقطع تم نشره في التيك توك على حساب متخصص لمشاركة مقاطع فيديو للقوارب الكبيرة والسفن البحرية، ولكن بأحد المقاطع نرى مقبرة لسفن الرحلات البحرية القديمة التي تركت مهجورة على الشاطئ، وذلك بمكان ما في تركيا، ولكن هناك شيء آخر رصده أحد المتابعين. فالسفينة البحرية القديمة التي على اليمين يمكنكم رؤية شخصية مظلمة تتجول بها، على الرغم من أن السفينة مهجورة تماماً، ولا يوجد أحد على متنها، ولا يوجد حتى إمكانية للصعود عليها. فما هي تلك الشخصية الغامضة؟ شاركوني برأيكم في التعليقات. بإحدى الليالي كان رجل يجلس مع زوجته ليشاهد معها فيلم رعب، وقد سبق له أن شاهد الفيلم ويعرف أنها ستتفاعل معه بطريقة مضحكة، فقرر أن يسجل ردة فعلها بينما تشاهده لأول مرة. والآن انتقلوا أيضاً للتو بهذا المنزل الذي يقع بجوار المقبرة مباشرة، ناهيك على أن لديهم مجموعة كبيرة من دمى المهرج ودمى غريبة، وهذا ما حدث معهم أثناء مشاهدتهم للفيلم. Of our Lord Jesus Christ, who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit. David! It's not even scary. It's scary. You killed your mother! You killed your mother! You killed your mother! You killed... فلقد تحركت دمية المهرج الموجودة على الحائط فجأة بعد سماع صوت طارد الأرواح على الشاشة. العديد من المشاهدين أخبروهم أن مشاهدة هذا النوع من الأفلام يمكن أن يفتح بوابة لكيانات مؤذية دون قصد، لكن الزوجين يظلان غير مقتنعين ويعتقدا أن الأمر يتعلق بالمقبرة التي بجانبهم، ولربما يكون على حق. ففي الليلة التالية قررت الزوجة إظهار المقبرة لمتابعيها، وعندها حدث شيئاً مرعباً. Of my scary clown video. Okay, so I thought I'd show you that I actually do live across the road from a cemetery. Normally this stuff doesn't scare me, but the clown kind of did. But I find this a very peaceful, restful place. I've walked in here a few times. I've been here about a week. Yeah. So I don't know, maybe I need some sage because the scary clown is kind of scary and I'd rather not have that happen again. So any tips and advice would be great. Thank you. فبعدما ذكرت حاجتها للمريمية لتطهير المنزل، ظهرت شخصية ظلية داكنة تتحرك خلف أحد شواهد القبور قبل أن تختفي.
بإحدى المتاجر الصغيرة للبيع بالتجزئة، قرر موظف كان يعمل بمفرده أن يقوم بترتيب بعض العناصر المعروضة، وأثناء قيامه بعمله حدث معه شيء جعله يركض خائفاً ومذعوراً، وكانت كلماته أن شيء ثقيل سقط على كتفيه دون أن يعرف ما هو، فقام بمراجعة كاميرات المراقبة ليعرف ما هو، ولكن ما شاهده جمد الدم في عروقه. يبدو أن قميص الشاب تم سحبه من كيان غير مرئي. اعتقد في البداية أنه ربما يكون شخص، ولكن حينما لم يجد أحد صدم كثيراً، ففعلاً هو شعر بوزن يدفعه للخلف، ولكن ليس له وجود. فما هو تفسيركم لما حدث؟ شاركوني بالتعليقات. حارسة أمن وأثناء قيامها بجولة بالفندق توقفت فجأة بعد أن واجهت شيئاً مرعباً للغاية. هذا الفيديو تم تصويره عام 2019 وشاركه مؤخراً أحد أصدقاء الفندق، ولكنه لم يدري أن ما نشره كان شيء يفضل الفندق الاحتفاظ به طي الكتمان، ربما لتجنب تذكير الناس بحادث فظيع وقع بمكان الفندق، وذلك منذ سنوات عديدة. ففي عام 1986 اشتعلت النيران بالفندق بشكل غامض، مما أدى إلى فقدان العديد من الأرواح، حتى أن بعض النزلاء لم يكن لديهم خيار سوى القفز من شرفاتهم، حيث اجتاحت النيران المبنى بأكمله. وفي عام 2019 تم تغيير اسم الفندق وإعادة تصميمه من شركة مختلفة، ولكن من وقت لآخر تحدث أشياء غريبة، حيث يقوم ضيوف الفندق بالإبلاغ عن أحداث خارقة وغير مفسرة تحدث لهم. ولعل هذا الفيديو لحارسة الأمن قد يفسر حدثاً من ضمن أحداث كثيرة تحدث للضيوف. فأثناء سيرها بوقت متأخر بالفندق تم جذبها من شعرها بشدة. فما تفسيركم لما حدث؟ شاركوني بالتعليقات. هذا الفيديو المرعب انتشر مؤخراً على نطاق واسع. يقال أنه تم تصويره في بانكوك، ويظهر فتاة صغيرة تتفاعل على ما يبدو مع وجود غير مرئي خارج منزلها. ظهرت الفتاة الصغيرة بجوار باب منزلها، تشير وتتحدث إلى شخص ما أو شيء ما غير مرئي للبالغين حولها. عندما سألها المتواجدين مع من تتحدث، وصفت الطفلة رؤية امرأة عجوز ذات عيون حمراء تقف بالخارج. ولكن يبدو أن الأمر لم يقف على المحادثة فقط، فلقد أخذت الأمور منحنى مرعب. فلقد مدت الفتاة ذراعها للخارج، وفجأة سحبتها قوة غير مرئية. وسرعان ما اكتسب الفيديو اهتماماً عبر الإنترنت، حيث تساءل الكثيرين عما إذا كان الأطفال لديهم حقاً القدرة على رؤية الأشياء التي لا يستطيع الكبار رؤيتها. أتمنى أن تشاركوني رأيكم عن هذا المقطع. بإحدى المزارع التي تدعي صاحبتها أنها مسكونة، تقول أنها سمعت صوتاً يهمس باسمها، مما أشعرها بالرعب. وبهذا المقطع أخذت الأمور منحنى مرعب، وذلك أثناء رعاية السيدة للخيول. فلقد أصيب أحد الخيول بالفزع دون سبب واضح. إذا قمت بتكبير اللقطات وإبطائها سترى ظلاً مظلم وغريب يظهر من العدم. فهل حقاً هذه المزرعة مسكونة؟ شاركوني برأيكم في التعليقات.
في أكتوبر لعام 2024 وبالتحديد في كاليفورنيا استيقظت فتاة فجأة من كابوس، وذلك في تمام الساعة 3:30 صباحاً، حيث أحست بخوف شديد وبدأت تتفقد كاميرات المراقبة، ولكن ما شاهدته أمام منزلها أصابها بالرعب. فلقد أظهرت اللقطات شخصية غامضة شبه شفافة تتحرك في الفناء الخلفي لمنزلها. الغريب أنها تصبح شفافة أكثر وأكثر حتى تتلاشى تماماً أمام سياج منزلها. فهل ربما ذلك الكيان هو من تسبب لها بهذا الكابوس؟ شاركوني برأيكم. إحدى كاميرات المراقبة سجلت شيئاً مرعباً تقشعر له الأبدان. فتلك العائلة يعيشون في حي معروف بمعدلات السرقة العالية والحيوانات البرية المتجولة، فلذلك قاموا بتركيب العديد من كاميرات المراقبة حول منزلهم. وبإحدى الليالي وبعد منتصف الليل كشفت إحدى الكاميرات حركة بإحدى الغرف، فأرسلت إنذار لتنبيههم، ولكن ما شاهدوه لم يكن متوقعاً، لدرجة أنهم يفكرون جدياً بالانتقال من هذا المنزل. فلقد شوهد شخصاً ما أو شيئاً ما غير مرئي يركب دراجة طفلهم، فالرياح لا يمكن أبداً أن تحرك الدراجة بتلك الطريقة. فما هو تفسيركم لهذا المقطع؟ شاركوني بالتعليقات. إحدى السيدات والتي تدعى شيرين لويس انتقلت إلى منزل فيكتوري قديم مع ابنتها البالغة من العمر 3 سنوات. وفي اللحظة التي انتقلت فيها إلى المنزل كان هناك تسريب مياه أعلى الدرج. كان من الممكن أن يكون مجرد مصادفة، ولكن في وقت لاحق من الليل بدأت المياه تتساقط على الجدران، وحينما أخبرت مالك المنزل توقف الماء فجأة. وبعد بضعة أيام أصيبت ابنتها فجأة بالخوف وقالت أنها ترى رجلاً برأس سيء وعينين سيئتين. What is it? Like ice. Bad eyes? Yeah. Like ice. Bad eyes. Yeah. Where? Guys. Upstairs. Nope, no, I'm not doing this again. وبعد إجراء بعض الأبحاث في تاريخ العقار اكتشفت أنه تم بناؤه في ساحة معركة قديمة، وبسبب قلقها على سلامة ابنتها بدأت تعتقد أن المنزل قد يكون مسكون بروح جندي قاتل في ساحة المعركة، فقررت تركيب كاميرا أمنية في تلك الردهة. ولم يستغرق الأمر وقتاً طويلاً حتى شاهدت ابنتها شيئاً لا نستطيع رؤيته. Is there a man with a bad head? Yeah? Where is he? Come show me. Where is he? Yeah. He's there. Yeah. Is he stood there now? Yeah. Is he doing anything? Yeah. What's he doing? Wait. Wanna go away? What's he doing? Yeah. He's stood there. Yeah. Is he talking? Yeah. What's he saying? Yeah. You hiding? Yeah. What's he saying, baby? You go. Mom. Yeah. Yes. You wanna go downstairs? Yeah. Okay. I'll see you later, spirit. وتركت السيدة الكاميرا تسجل، وبإحدى الليالي التقطت الكاميرا شيئاً مرعباً. Yeah. Come on then, let me help. Mom. Get. What is it? Look. What? Get. Scared of what? Who is it? No. Is someone there? Yeah. But had eyes. 2 eyes. But 2 eyes. Had that. Hi. Eye.
he doing? Right, see you later, Mr. Soldier Man. What? فلقد سمعت صوت أنفاس مجهولة عالية ومخيفة إلى جانب أصوات الهمس الغامضة، فخافت طفلتها واشتكت لها من الرجل ذو الرأس السيء والعيون السيئة. البعض يعتقد أن هذا ربما يرجع لجندي تضرر وجهه بالمعركة. السيدة أصبحت خائفة على طفلتها وتفكر جدياً بمغادرة هذا المنزل المسكون قبل أن يزداد الأمر سوءاً. هذا الفيديو تم تصويره في يوم أجازة خاص بالعائلة، حيث تحولت فيه لعبة الغميضة إلى إثارة وقلق، وذلك بعدما شعرت تلك الفتاة الباحثة والتي تمسك كاميرا أن شيئاً ما ليس على ما يرام، ويبدو أن شعورها كان صحيحاً. تقول هذه الفتاة أنها فقدت أختها التوأم، وبعد مرور 7 سنوات على فقدانها وفي يوم العائلة وبالتحديد عند لعبهم لعبة الغميضة، هذا ما حدث. فلقد لمحت من بعيد أحد الفتيات الصغيرات تسترق نظرة ثم ركضت. ذهبت خلفها الفتاة حاملة الكاميرا، ولكن صدمت لأنها لم تعثر عليها، وهذا ما حدث. اعتقدت الفتاة أن الطفلة مختبئة خلف هذا الباب الجرار لأنها نظرت عليها من ثقب فيه، ولكن شاهدوا ما حدث. لم يكن بالداخل أحد، فلقد أتى لها كل الأطفال المشتركين باللعبة ليفاجئوها أنها خسرت ولم تتمكن من إمساك أي منهم. فمن كانت الطفلة التي طاردتها هكذا؟ وهل لربما كانت قرينة أختها المتوفاة؟ أم أن بالأمر خدعة ما؟ مقطعنا الأخير لفتاة تدعى سيليا، انتقلت مؤخراً لمنزل عائلي كبير وتقيم فيه حالياً بمفردها. بدأت الفتاة تشعر بالخوف في بعض الأحيان، كما أنها عثرت على غرفة مغلقة ومخيفة بالقبو. وبإحدى الليالي قررت اللعب بلوحة الويجا بنفسها، وبذلك الوقت لم يحدث شيء، لذا لم تفكر كثيراً في الأمر. ولكن بعد بضع ليالي بدأت أشياء مخيفة تحدث في جميع أنحاء المنزل، وعلى الرغم من أنها وحيدة تماماً في المنزل إلا أنها تسمع العديد من الأصوات الغريبة الصادرة عن الخطوات والضحك تأتي من كل مكان. فقامت الفتاة بجولة صغيرة في المنزل وأبدت مدى رعبها وأنها لا تريد البقاء هنا، ولكن يتعين عليها ذلك لبضعة أشهر. وتقول الفتاة أنها دائماً تعثر على أشياء قديمة وغريبة في جميع أنحاء المنزل، وتعتقد أن هناك قصة مخيفة خلفه. وفي الليلة التالية استيقظت حوالي الساعة 3 صباحاً على صوت باب الخزانة وهو ينغلق من تلقاء نفسه، لذا بدأت التسجيل وإلقاء نظرة.
qui m'a empêché de dormir, c'est une porte qui claque. Il n'y a pas de vent. J'ai trouvé cette photo, qui est une carte postale qui date de 1922. Truc de fou. Mais du coup, il y a plein d'objets anciens dans la maison que je retrouve au fil du temps. Et j'ai l'impression que la maison, elle a une histoire de fou malade. Genre, clairement, c'est un truc de ouf. Genre, regardez. Il y a encore des bruits, les gars, c'est dingue. وبينما قامت الفتاة بتحريك إطار الصورة لضبطها، سقط مفتاح قديم وكبير ويبدو أنه مفتاح باب القبو. لذلك قررت فتح الباب، ولكن لم ينتهي الأمر بشكل جيد. Non, c'est une blague. C'est quoi ce bordel? Les gars, vous avez entendu? Eh, je regarde même pas. Ma porte, elle était ouverte. En plus, on voit rien. Je vous jure, j'ai des frissons. J'espère que c'est pas là-bas, j'espère que c'est pas là-bas. J'espère que c'est pas là-bas, j'espère que c'est pas là-bas. Elle sent le fer, mais vraiment, elle est toute vieille. Même mes mains, maintenant, ça sent. Ah, il y a des moustiques en plus. C'est rentré, les gars. C'est quoi ce truc? Oh! C'est quoi ce bordel? Non, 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 non. Non. فعندما حاولت فتح باب القبو انغلق فجأة في وجهها، كما لو كان هناك شخصاً ما على الجانب الآخر. الفتاة أذهلتها القوة المفاجئة التي صدت الباب، وتراجعت للأعلى سريعاً. أشار بعض الأشخاص لها في التعليقات إلى أن ذلك ربما يكون مجرد رياح، لذا عادت إلى هناك مرة أخرى وقامت باستكشاف غريب. Ici, il y a encore un truc. C'est un truc de malade. Oh, les gars, attendez. Il y a une pierre dehors comme ça. Ça mène à la rue. Les gars, ça mène à la rue. Il y a des gens dehors qui rentrent ici. Non, c'est une blague. En plus, regardez, il y a un truc qui a pété là-bas et tout. C'est sûr, c'est utilisé. Oh, attendez, mais il y a des gens qui rentrent. En plus, il y a un drap en plein milieu. Ça sert à rien, ce truc. Non, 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 ça y est, ça y est. Non, non. فلقد اكتشفت الفتاة سلماً موضوعاً مقابل فتحة بجدار القبو، وتعتقد أنها تؤدي إلى الشوارع. ووجدت بمنتصف القبو ملاءة قديمة، وتعتقد أنه من الممكن أن يكون هناك وضع يد يعيش بقبو منزلها. لذا قامت بضرب السلم للأسفل وأغلقت الباب حتى لا يدخل إلى هناك مرة أخرى. ولكن عندما ذهبت حدث شيء تقشعر له الأبدان. Donc maintenant les squatteurs ils vont plus jamais rentrer. J'espère que c'est fini cette histoire. Je peux pas. Donc je ferme et je récupère la clé. Je reviendrai plus jamais ici. Normalement il y aura plus de squatteurs. Parce que là, je crois que j'ai jamais vécu ça de ma vie. C'est vrai.
فلقد وجدت جهاز ستيريو قديم يعمل بمفرده بينما كانت تتجه نحو المدخل لتغادر، كما لاحظت بصمة يد كبيرة على المرآة والتي لا يبدو أنها بصمة يدها. خافت الفتاة وقررت قضاء الليلتين التاليتين بأحد الفنادق، وبعد عودتها قامت بالتقاط هذا المقطع. فلقد فتحت خزانة المطبخ من تلقاء نفسها وسقط كوب من تلقاء نفسه، مما تسبب في خوف الفتاة فحبست نفسها في غرفتها. فاقترح العديد من المشاهدين عليها استخدام الملح والمريمية وتشغيل القرآن، ولكن أيضاً حدثت أشياء مرعبة. On va faire brûler la sauge, les gars, on va faire brûler la sauge. C'est bon. Les gars. فلقد بدأت الفتاة تشعر بالبرد، وبعدها يمكننا رؤية ظل أسود يتحرك خلفها، وذلك على الفور من حرق المريمية، كما قاطعها دوي عالي، كما لو كان هذا الكيان غاضب من تشغيل القرآن وإشعال البخور. وبعد هذه الليلة بقيت الفتاة بفندق قريب لبضع ليالي قبل أن تعود مرة أخرى لمنزلها، وتأمل أن يكون هذا الكيان قد انصرف. فهل هذا المنزل ربما يكون مسكون بسبب لعبة الويجا التي لعبتها؟ لأن هذه اللعبة شيطانية، ويقال أنها تفتح بوابات لكيانات مرعبة، عافانا الله وإياكم. وفي النهاية أتمنى أن تنال المقاطع إعجابكم. في أمان الله.